كان يا مكان، يا سادة يا كرام، في قديم الزمان. والحدوتة النهاردة عن بنت طيبة قوي، قلبها أبيض زي اللبن، اسمها سندريلا. يلا نسمع الحكاية ونشوف الخير بيعمل ايه. وسندريلا كانت بنت جميلة وحنينة، وكانت عايشة مع مرات أبوها وبناتها. بس للأسف مرات أبوها ما كانتش طيبة، وكانت بتعامل سندريلا وحش، تخليها تنظف البيت وتطبخ وتغسل وهي قاعدة تضحك مع بناتها. رغم التعب سندريلا ما كانتش بتشتكي، كانت دايما تقول ربنا شايف، واللي صابر خيره جاي. وفي يوم من الأيام الملك قرر يعمل حفلة كبيرة في القصر علشان الأمير ابنه يختار عروسته. كل البنات فرحوا، وسندريلا كمان كان نفسها تروح، بس مرات أبوها قالت لها لا، انتي مكانك في المطبخ. قعدت سندريلا تعيط، وفجأة ظهر لها الساحرة الطيبة وقالت لها دموعك غالية قوي عليا، يلا نحقق الحلم. وبلمسة سحر حولت القرع العسلي لعربية، والفران لخيول، ولبست سندريلا فستان جميل زي القمر. بس الساحرة حذرتها وقالت لها أول ما الساعة تدق 12 كل حاجة هترجع زي ما كانت وهيختفي السحر. راحت سندريلا الحفلة وركبت العربة وراحت القصر. وأول ما دخلت القصر كل الموجودين انبهروا بجمالها وأخلاقها ولبسها، حتى الأمير ما كانش شايف إلا هي. ولما شافها الأمير قعد يرقص معاها وكان مبسوط جدا. وأول ما الساعة دقت 12 طلعت تجري بسرعة لغاية ما وقعت منها فردة الجزمة. الأمير فضل يدور عليها في كل مكان لحد ما وصل لبيت سندريلا. كل البنات جربوا الجزمة لكن مدخلتش إلا في رجل سندريلا. وهنا عرف الأمير إن البنت الطيبة دي كانت حلمه الحقيقي، واتجوزوا وعاشت سندريلا في سعادة وهنا، ومنسيتش أبدا طيبتها ولا أصلها. وعدت الأيام وفضل الخير دايما يكسب. وافتكروا يا حبايبي إن الصبر والطيبة عمرهم ما بيضيعوا. تصبحوا على ألف خير، ونشوفكم في حدوتة جديدة. وتوتة توتة خلصت الحدوتة، وبكرة مع حدوتة جديدة. يلا لايكات كتير واشتركوا بالقناة.